من قناة جديدة اليوتيوب المغربي، أهلا بكم. قبل مشاهدة الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. رونالدو يرسل قطة بطائرة خاصة للعلاج في إسبانيا. قال تقرير صحفي إسباني أن نجم فريق جوفنتوس الدولي البرتغالي كريستيانو رونالدو قام بإرسال قطة بطائرة خاصة من أجل العلاج في إسبانيا. ووفقا لما أوردته صحيفة ماركا الإسبانية، فإن رونالدو أرسل قطة بطائرة خاصة للعلاج في إسبانيا بعد أن دهستها سيارة في مدينة تورينو الإيطالية. وأوضحت الصحيفة في تقريرها أن القطة التي تم دهسها في تورينو هي من النوع النادر جدا. يذكر أن هناك شكوك حول مستقبل كريستيانو رونالدو في جوفنتوس، حيث ادعت تقارير إعلامية بأن الدون طلب من موكله مغادرة تورينو هذا الصيف لخوض مغامرة جديدة. شكرا على المتابعة، نلقاكم عن قريب في فيديو جديد. قبل أن نفترق لا تنسى الضغط على زر الإعجاب وجرس التنبيهات ليصلك كل جديد.